السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي محبي فتح حسان وقناة فتح حسان. كالعادة إخواني، ليلة سعيدة للإخوان الذين لا زالوا ينتظرون رؤية أو مشاهدة تحليلات قناة فتح حسان بالنسبة لرهان يوم غد 9 إن شاء الله، ويصبح على خير كل شخص خالد للنوم. إخواني أخواتي، قبل ما نبداو كنشكر كاع الناس اللي كيشجعوا ويدعموا القناة ديالنا واللي كيدعموا فتح حسان وكيشجعوه، والحمد لله بفضل دعواتكم وبفضل تشجيعاتكم ومساندتكم دائما القناة في تألق، ودائما زيد القدام بالفضل ديالكم وديال الله سبحانه وتعالى اللي كيعاوننا باش يبقى كل واحد على خاطره. كيف ما شفتوا إخواني أخواتي اليوم كيفاش كانت لاباز ديالنا الويت، حيدناه من لاباز، خرجناه برا على حساب أنه كان عندنا مشكوك، لأن داك العود هذاك كان خصو لوتو بور لوتو، وكنت هضرت أنا والأخ تيرف بوم بلال، هضرت انا وياه في الصباح على هاد القضيه هادي وقلتها له ويقدر يقولها في الفيديو ديالو. قلت له خاي بلال، داك الثمانية ما يدخلش لاباس، لان راه الا ما هش رجلو راه غيكون اون تيت، هز رجلو باي باي راه ما غاديش يكون. ولهذا انا حيدتو لي زابوني ديالي، ما عطيتوش ليهم في لاباز. قلبنا على اوردر ساعه ما كتب شيء، على اي الاخوان راهم استافدوا من جوج ديال لي زوردر والبونيسات وبالصحه والراحه، وبالصحه والراحه كذلك الاخوان اللي كيستافدوا من التحليلات ديالنا وكيعرفوا يوظفوهم، كنقول لهم بالصحه والراحه، لان كما حنايا كنجتهدوا وكنقربوكم من الصوره، نتوما كذلك كتجتهدوا وكتاخذوا من التحليل ما يناسبكم. وكما كنقول لكم، احنا راه بشر، ماشي ديما كنربحوا، ماشي ديما غنجيبوه، راه حنا كنصيبوا ونخيبوا. غير المشكل فين كاين هو ان دائما الا شفتوا التحليل ديالنا ناقص شي عود ما عندناش حنايا عندكم نتوما، ما تفرطوش فيه، ما تعولوش دائما على التحليل ديالنا، لان نقدروا حنا يبان لنا واحد العود ما بانش لنا ماشي هو هذاك، ولكن نتوما يقدر يكون بان لك. دونك خصك ضروري واخا تاخذ من عندنا حنايا، حاول ما امكن انك ديرو من على اضعف الايمان من مور الاكس، لان يقدر يكون عندك انت وما عندناش حنا. ولهذا حنا كنساعدوكم وانتم كتجتهدوا وكتاخذوا من عندنا وتكملوا من عندكم، فتبارك الله عليكم كاملين، وبالصحه والراحه لكاع الاخوان اللي كيستافدوا. ودائما قناه فتح حسن كتمنى لكم الرباح، وكتمنى لكم انكم دائما تمشيو لاكيس وتكونوا بخير وعلى خير. دونك غادي ننتقلوا خوتي ان شاء الله. بالنسبه فكرتوني لا ديرنيير مينيت ديالنا اليوم، الكات جات اون تيت الحمد لله، لقد اصبنا ولم يخذلنا تخميننا، يعني الكات جات اون تيت، كانت هي في لا ديرنيير مينيت ديالنا. بالنسبه للناف والسانك راكم شفتوا شنو وقع. الناف تكلاصات سانكيام، السانك تكلاصات سيزيام. كنا كنتمناو انهم يكونوا بجوج او لا اضعف الايمان، واحد منهم كان غادي يخلص احسن من الخلاص اللي خلص دابا، مي تبارك الله. دونك غادي نمشيو خوتي للتحليل ديالنا ان شاء الله ديال غدا، ديال الكورسه اللي غادا تكون في شونتيلي. 1500 صابل فيبري، 50,000 اورو. كورد اذروات
اذا غادي ندوزو ديريكتومون للنيميرو رقم 1. هذا هونغر عنده 7 سنين، يعني كما كنقولو حنا بالدارجة ديالنا المغربية بغل. دار شونتيلي في لوصابل بزاف ديال المرات، من 1300 حتى 1600 كيتبلاصا مرة. مي في 1500 في 1500 دارها مرة وحدة، تكلاصا 12 دوزيام بلا فالور ديال 41، وكانت عندو لاكورد 16. الجوك ديالو كان فيه 60 كيلو. اليوم لا فالور ديالو نقصات 1 كيلو ولات غدا 40. وبالنسبه لو بوا دو الجوك بقى ستابل ما تحركش، يعني بقى ديك 60. لاكورد ديالو مزيانه اليوم، يعني لاكورد عنده 3. اتونسيون بالنسبه لهاد العود هذا يقدر يتبلاصا ويقدر يجينا 4 ولا 5 علاش لا. اذا غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا، وغادي نحطوه بارمي لي 5. غادي ندوزو ديريكتومون لانوتر شوفال اللي هو الرقم 3 لو نيميرو 3. تا هو بحال الاخر هونغر عنده 7 سنين 7 هاد العود هذا الى طري بيان اونصابل فيبري. دار شونتيلي دارها 3 فوا 1600 1800 1900 متر، كلهم تبلاصا فيهم. مي ما عمرو دار هاد المسافة هادي اللي كتهمنا. عنده ان بون نيميرو دو كورد اللي هو لو نيميرو 2، راكب عليه بودو. عنده ان رونتري لانه من لو 13 11 2019 ما جراش. مي مالغري هادشي هذا غادي نوضعو فيه الثقة ديالنا، وغادي نحطوه في مرتبة مزيانة في لا سيليكسيون ديالنا. جيدي في مرتبة مزيانة في لا سيليكسيون ديالنا. يقدر يجي في لو جيم لي غانيون او في لو جيم لي بلاسي بوركوا با، ونتمناو انه يغاني علاش لا. الى لان غيجري في لا فريشور، يقدر يكون ملعب بريباري مزيان ويجينا غانيو علاش لا، ونتمناو انه يغاني. غادي ندوزو لانوتر نيميرو اللي هو الرقم 4 لو نيميرو 4. هادي عودة فيميل جيمو عندها 6 سنين 6 اكسترا في الصابل وفي 1600 بالخصوص. بيناليزي بار لو هانديكابور ب3 كيلو، يعني عندها اون بيناليتي على حساب لو سيكسي اللي دارت مؤخرا، ولكن نقص عندها 1 كيلو بالنسبة لو جوك. كان كيركب عليها بيسي بودو، هو ركب على 3 وخلاها مركبش عليها، هو راكب عليها باديل. هاديك سي باديل ناقصة 100 متر، لأن هي كدير 1600. عندها مشكل واحد، هو عندها داك النيميرو 15 فريستال في لاكورد ديالها. دونك غنحاولو ما أمكن أننا نحطوها، سوا نغامرو نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا، سوا أننا نديروها في لي سيربريز. مهم غادا تكون عندنا ان شاء الله.
دونك غادي ننتقلوا إخواني أخواتي للنوتر شوفال اللي هو الرقم 5 لو نيميرو 5. هذا هونغر عنده 5 سنين، باقي فتي، باقي رطب، يعني نقدروا نصوبو منو كفيته. عارفي الكفتة د العود راه زوينة، هي الصوص د العود واعرين، والله إلا شحال كليتهم من مرة أنايا. هاد العود هذا 2/2 سير لو الصابل، وفي هاد لا ديستونس هادي اللي كتهمنا، وفي نفس التيران، مي في كورسات صغار ماشي في لي كينتي، ولي كورد غوش ماشي ادروات. اليوم لا كورد غتكون ادروات. ناقص بالنسبة لي شيل دي فالور، ناقص له نص كيلو 0.5، ولكن هو بالنسبة ليهم كيتحسب واحد، وعنده اون بون كورد اللي هي الرقم 7. بوركوا با بور اون سيربريز، علاش لا. ونقدروا كاع كيما كنقولوا نغامروا وندخلوه لا سيليكسيون ديالنا الا بغينا شويه الفلوس، لان ما تنساوش واحد القضيه ما قلتهاش لكم، هو ان الكورسه ديال غدا خايبه شي شويه. الا قلت لكم خايبه راه خايبه، ما فيهاش لا كونفيونس، ما فيهاش الثقه. يقدروا يكونوا فيها دي سيربريز اللي هما خايبين، وتقدر تخلص مزيان، لان لو باسي ديالها اغلبيه ديال الاحيان كيجي خايب، كيجي كحل. بحال ديزوردر ديال هاد العام اللي فات راه تقريبا دار واحد 8 الملايين وشي حاجه ديزوردر ديالها. دونك بويسك ديزوردر دار 8 الملايين وشي حاجه، سيتادير لوردر راه مكاينش. ولهذا كنحثكم على حساب باش بنادم ياخد الحيطه والحذر ديالو ويرد البال. تقدر تكون كحله بحال العام اللي فات، ولهذا بنادم اللعب كاين كل نهار يحاول ما امكن انه ما يغامرش فيها، لان تقدر دير لنا شي مفاجاه عاوتاني نصدقو تهبوني سطروا ما عندناش. عفوا. غادي نمشيو للنوتر شوفال، هذا كان بين قوسين للافاده. ندوزو للنوتر شوفال اللي هو الرقم 7 نيميرو 7. هذا تا هو ستان هونغر عنده 7 سنين. كيتعجبو الرمله وسبيسياليست في الرمله. ناقصينلو تا هو 0.5 بالنسبه لا فالور هانديكاب. عنده اون بون كورد اللي هي النيميرو 5. الى رديتو البال لواحد القضيه هنايا، الى رديتو ليها البال، دابا انا كنحلل لكم وكنقول لكم شي حوايج مي بنادم الله يحفظكم خصو يرد شي شويه البال. نرجعوا لو نيميرو 5. شنو قلت لكم عليه؟ قلت لكم ودي عنده اون بون كورد خارج منها هي اللي النيميرو 7، يعني خارج من الرقم 7. منين جينا هنا للسبعة شنو قلت لكم؟ قلت لكم عنده اون بون كورد اللي هي النيميرو 5. حلوها كيما بغيتو. دونك هاد العود هذا اون فا لو غاردي بور اون بلاص فلا سيليكسيون ديالنا. غادي ننتقلوا اخواني النوتر شوفال اللي هو الرقم 8. هذا تا هو هونغر عنده 7 سنين، عنده 7. هاد العود هذا ستان شوفال كياملو الصابل. المشكل ديالو عنده
اون بيناليتي ديال 4 كيلو. ضربو لو هانديكابور حتى نقز. مي لا فالور ديالو ميم افيك سيت فالور اللي هي تزادت ب 4 كيلو، اون فا لو غاردي بور اون سيربريز. بين قوسين غادي نديرو في لي سيربريز ديالنا مادام انه عندو لابتيتود لو صابل و كيبغي لو صابل. غادي نحطوه في لي سيربريز، ربما يدير شي سيربريز رغم انني زعما ماشي شو بالنسبه ليه، ماشي متحمس ليه بزاف، مي بوركوا با. دونك غادي ننتقلو للنوتر شوفال اللي هو الرقم 10، لو نيميرو 10. هذا الرقم 10 اون فيميل جيمون اللي عندها 5 سنين، سبيسياليست هي ديال لو صابل، من 1300 حتى 1600. عندها اون بون فالور هانديكاب، عندها ان بون نيميرو بالنسبة للسطال اللي هو رقم 8، عندها ان بون بوا دو جوك وعندها ان بون جوك، وما كاين غير بون البونبون. دونك غادي نخليوها في لا سيليكسيون ديالنا، و بوركوا با دير لنا شي مفاجأة وتكون في الجيملي غانيون ان شاء الله. غادي ننتقلو ميزامي للنوتر شوفال اللي هو الرقم 11، نيميرو 11. هذا مال عود فحل جينيتور، عنده 6 سنين، تا هو الآمل والصابل، عنده اون بون فالور هانديكاب، عنده اون بون كورد في ليستال، ان بون نيميرو في ليستال اللي هو النيميرو 9. عنده مشكل واحد هاد 11 هذا، هو انه بالنسبه لي كورس اكونديسيون ولا هذا لي كورس الاخرين كيجي فيهم، كيجي حتى اللي كينتي وكيخنس. ما عرفتش علاش، يعني في ليكينتي ما كيدير والو، رغم هادشي كامل اللي هضرنا عليه كيجي حتى ليكينتي وكيكعى، ما عرفناش علاش. مي نتمناو هاد المره يحيد هاد لاكين هادي، هاد الكافي هذا اللي عنده، ويجينا في لاريفي بوركوا با. دونك غنثيقو فيه وغنحطوه في لا سيليكسيون ديالنا. يقدر يكون غدا ان شاء الله فاعل الخير عليه حتى هو ويكون في هاد الكينتي هذا بارمي لي 5 بوركوا با. غادي ندوزو ديريكتومون لاخر شوفال عندنا ان شاء الله في التحليل ديالنا اللي هو الرقم 15، نيميرو 15. هذا ستان جون هونغر، عنده 5 سنين 5 كيدير لو الصابل، مي عنده اون ميزيك ادون دو سيف هاد في لو الصابل، يعني مرة كيجي مرة ما كيجي، جوج مرات كيجي كيما العادة، 3 د المرات كيجي، جوج ما كيجيش. المهم كيدير لو الصابل وكيتبلاصا فيها، مي عنده لا ميزيك ديالو عيانة. عنده اون بون فالور هانديكاب، وجا اون با دو طابلو، يعني عنده ان بوا اللي هو صغير. عنده شويه لاكورد عيانه اللي هي نيميرو 12. مي اتونسيون ا سو شوفال، اتونسيون
à ce cheval. هاد العود هذا إلا سعفو الحظ ماشي بعيد يقرممها يضرب الراس. نتمناو. دونك إلى هنا إخواني أخواتي محبي فتحي حسن وقناة فتحي حسن، كنكونو قد انتهينا من التحليل ديالنا بالنسبة للكورسة. أنا قلت لكم هاد الكورسة هادي مفتوحة على جميع الأبواب، وربما للخير كاملين عندهم لي شانس، ما تيقوش. تقدر تكون شي مفاجأة باغ اكزومبل من داك نيميرو 6 مثلا، علاش لا ميديرش المفاجأة، اولا داك لو نيميرو 2 علاش لا ميديرش المفاجأة. فهمتو؟ باش قلت لكم انا هاد الكورس هادي مفتوحة على جميع الابواب، بنادم يرد البال. كاين عاوتاني داك لو نيميرو 9 حتى هو ماشي بعيد حتى هو يدير لنا شي حاجة. باش قلت لكم انا هاد الكورسة هادي يعني مفتوحة على جميع الابواب. بنادم يحاول ما امكانه مينيميزي فيها وما يغامرش فيها بزاف، لان اذا مشى طاح غير شي بونيس 3 ولا 4 ولا هذا راه يقدر يريكوبيري ويشيط له الخير اذا كان كيف ما كنشوفوها حنايا. دونك اخواني غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا اللي غادي تكون كالاتي، وهي 3 10 7 4 15 11 1 et 5 pour la surprise numéro 8. أعيد 3 10 7 4 15 11 1 و5. بالنسبة للمفاجأة رقم 8. أعيد 3 و10 و7 و4 15 11 1 5 والمفاجأة هي 8. بالنسبة لي كاتر نيميرو ديالنا اللي موالفين كنعطيكم إخواني أخواتي، ما غاديش نعطيوهم لكم دابا حتى الغدا إن شاء الله، ونعطيوهم لكم مع لا ديرنيير مينوت، وربما تكون شي سيربريز أخرى إن شاء الله نقولوها لكم في الفيديو اللي غيكون فيه عاوتاني غدا. تقدر تكون فيه ديك 3 مينوت ولا قبل الكورسة. نتمناو أننا نكونوا قد فدناكم ونكونوا كنا خفافين الظل على الذوق ديالكم، وكنتمناو لكم التيسير والرزق والرباح، ونتمناو اننا نكونوا حنا سبب باش توصلوا لداك الشيء اللي بغيتو. ودعواتكم اخواني اخواتي كالعاده مع فتحي حسن، والله يسر الامور والله يجيبها سمينه والله يجيب الرزق. وما تنساوش خوتي لي جيم والدعم ديالكم للقناه، لان الدعم ديالكم هو اللي كيخلينا نجتهدوا، وبكم حنايا كاينين، والقناة راه ديالكم، انا غير واحد منكم، وبكم كنتألقوا يوم عن يوم. والله يخلينا ديما فهاد الاتجاه هذا، ونتمنوا اننا نكونوا كنفيدوكم. والله يسهل، وليلة سعيدة وتصبحوا على خير، والسلام عليكم ورحمة الله، وبداية أسبوع موفقة إن شاء الله.